بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خاتم النبيين. إذا نبقى الآن مع l'exercice 1 من لو تيست دياغنوستيك. كما قلنا سابقا لو تيست دياغنوستيك هو اختبار تشخيصي، يعني تشخيصي يبين لنا يعني مستوى الطالب، مستوى أو مستوى التلميذ والتلميذة، يعني ضبطه، يعني لي بريريكو السابقة، المكتسبات السابقة في التعليم الابتدائي والسنوات الأولى والثانية إعدادي. إذا لدينا l'exercice 1. l'exercice 1 لو دوكيمون سي جوان، يعني هاد لو دوكيمون كيف ما كتلاحظوا représente l'observation microscopique d'une lame interne d'oignon. لو دوكيمون يعني هاد الوثيقة هذه، يعني اللي إحدانا représente تمثل l'observation تمثل الملاحظة الميكروسكوبية، l'observation microscopique d'une lame. Ça veut dire quoi lame هي واحد شريحة interne d'une lame interne d'oignon اللي هو البصل. دونك البصل كتاخدو واحد طريف صغيور من الداخل ديالو. كيف ما كتلاحظوا البصل هو عبارة عن شرائح، يعني هو يعني مجموعة ديال الفصوص متراكبة فوق بعضها البعض. دونك كتاخدوا واحد جزء صغيور من لا لام انترن، فوالا، وكنشوفوها في الميكروسكوب كتعطينا هذا الشكل التالي كيف ما كتشوفوا، فوالا. Donc, premièrement, identifier les éléments représentés dans cette observation. Donc, كيف ما كتعرفوا هادشي شفتوه سابقا. إذا شنو كنشوفوا في هاد l'observation؟ شنو كنشوفوا par le microscope؟ كنشوفوا une cellule végétale، كنشوفوا خلية نباتية كتكون بهذاك الشكل الأسطواني. وكنشوفوا الخلية شنو فيها؟ كاين غشاء الخلية ياك، وكاين لو سيتوبلازم هذا اللي كاين وسط الخلية، هذا لو سيتوبلازم، وكاين هاد الدوارة الصغيرة هذيك شنو هي النواة، لو نوايو ديال لو سيلول، لو نوايو دو لا سيلول، يعني نواة الخلية. داكوغ. إذا هادو هما لي زيليمون اوبسيرفي. دونك كاين عندنا مجموعة ديال الخلايا متلاصقة مع بعضياتها. داكوغ. دونك هذا هو هادشي خصكم تكونوا عارفينه، هادشي ديجا شفتوه. داكوغ. نمشيو لثانيا، شنو طالبيننا ثانيا؟ شيماتيزي، يعني حط شيما بخصوص هادشي. إليجوندي ان دو سي كونستيتيون، يعني غادي ناخدو يعني ناخدو وحده من هاد الخلايا وغادي نديروها على شكل شيما ياك، وغادي نديرو لها اون ليجوند. داكوغ. اون ليجوند سافو دير كوا اون ليجوند؟ يعني يعني مفتاح، يعني غادي نحددو كل حاجه اشنا هي. دونك سي فاسيل. دونك فوالا غادي دير يعني مثلا، فوالا مثلا هذه خليه. اذا غادي نديرو هنايا هذه غادي نعنونوها خليه حيوانيه، اون سيلول فيجيتال دو لونيون. اون سيلول فيجيتال دو لونيون. هنايا غادي دير هذا سي لو سيتوبلازم ياك، وهذا غشاء سيتوبلازمي، وغادي دير هذه لو نوايو. تو سامبلومون، يعني 3 كومبوزون الاساسيين. داكوغ. فوالا. اذا هذا ليكزارسيس 1. نمشيو ليكزارسيس 2. l'exercice 2 شنو تيقول لنا؟ cocher vrai ou faux. cocher vrai ou faux. D'accord. Donc l'exercice 2, cocher vrai ou faux. Une cellule est composée d'une membrane, d'un cytoplasme et d'un noyau. يعني une cellule، يعني واحد الخلية est composée، تتكون الخلية تتكون d'un membrane ياك، membrane اللي هو الغشاء، d'un cytoplasme et d'un noyau. Bien sûr, oui, c'est vrai, c'est vrai. Donc une cellule، الخلية تتكون من غشاء وسيتوبلازم ونويو، يعني هي اللي كنا رسمناها دابا شوية، رسمتها لكم. يعني كاين لو ممبران اي لو، يعني لو ممبران سيتوبلازميك، وكاين عندنا لو سيتوبلازم اي لو نويو. هادي نمشيو لبي. les animaux sont les seuls êtres vivants formés de cellules.
سي فو. سي فو باسكو ما كاينش غير لي زانيمو اللي عندهم لي سيلول، كاين لي زانيمو لي بلانت تو لي زيتر يعني فيفون مولتي سيلول عندهم دي سيلول. وكاين لي يعني اللي عندهم اون سول سيلول داكوغ دي زورغانيزم عندهم اون سول سيلول. قال لك هنايا في السؤال في السي les bactéries n'ont pas de noyau. Les bactéries n'ont pas de noyau. Oui, oui, les bactéries, certaines bactéries n'ont pas de noyau. Généralement, les bactéries n'ont pas de noyau, mais elles ont l'équivalent de noyau. Elles ont l'équivalent de noyau. Je ne sais pas, je vais dire vrai ou le faux. Bon, alors, elles ont un noyau, donc on va dire vrai. Vrai. Non pas de noyau, vrai. On va B. Indiquer les phrases correctes et corriger celles qui sont fausses. Indiquer les phrases correctes يعني بين الجمل الصحيحة et corriger صحح celles qui sont fausses وصحح هذوك اللي خاطئين. Lors de la digestion يعني عند الهضم les aliments suivent le trajet de type digestif. يعني lors de la digestion يعني عند الهضم. عند الهضم les aliments يعني التغذية مواد القيت المواد الغذائية suivent le trajet de tube digestif. Bien sûr يعني lors de la digestion يعني عند الهضم المواد الغذائية اللي كناكلوها كتتبع le trajet de tube digestif. Bien sûr لأن أول حاجة كتبدا بها الفم ثم كتهبط مع المريء إلى المعدة. كاين واحد لو تريتمون في المعدة. ثم كتهبط الماء الدقيق. كاين واحد لو تريتمون ايضا في الماء الدقيق. ثم كتمشي مع ثم كاين الامتصاص في الماء الدقيق في الاثنى عشري. ثم كتمشي للماء الغليظ. الفضلات كتمشي للماء الغليظ. ربما كاين بعض الامتصاص ديال بعض الاجزاء ثم يعني كتخرج الفضلات كتخرج الى يعني مع الخروج الكبير. دونك فوالا. اذا les aliments ils suivent le trajet de type digestif. Donc, c'est vrai. Donc, indiquer les phrases correctes et corriger celles qui sont fausses. Donc, l'oula, elle est correcte. Donc, sahiha. Passe par la foi. Passe par la foi. Yani, les aliments, ils passent par la foi. Non, ils ne passent pas par la foi. Donc, je nous le foie. Je nous le foie. Donc, le foie, تيخزن بعض لي سبستانس اللي كنتيريهم من لي زاليمون. لو فوا كيفرز بعض يعني المواد اللي كتساعد في الهضم. دونك لو فوا يعني il participe à la digestion mais les aliments ne passent pas par la foie. Le foie il participe donc يعني الكبد. لو فوا هو الكبد يساهم على فكرة هو تقريبا من أكبر الأعضاء اللي كاينين في الجسم لو فوا اللي كاينين وخاصة بهذا يعني لو تيب ديجستيف يعني تقريبا من أكبر الأعضاء اللي كتساهم في لا ديجستيون. Donc le foie il participe à la digestion mais les aliments ne passent pas par le foie. D'accord. C. Ressortant en totalité sous forme de déchets. Donc les aliments lors de la digestion ressortant en totalité يعني بشكل كامل sous forme de déchets على شكل فضلات يعني تيخرجوا مع الخروج الكبير كلهم. دونك لوجيكمون الا كانوا هاد لي زاليمون غادي يدخلوا لهاد لو تيب ديجيستيف وغادي يخرجوا توتالمون سو فورم ديشي. علاش حنا دخلناهم اصلا؟ علاش دخلناهم لهاد لو تيب ديجيستيف؟ دونك سي فو. Ils ne sortent pas en totalité sous forme de déchets. Non. كاينين certains composants ديال les aliments اللي تيخرجوا على شكل déchets. Mais c'est pas en totalité. Bien sûr que non. Donc, ils sortent partiellement sous forme de déchets. يعني une partie des aliments après la digestion, ils sortent sous forme de déchets. D'accord. إذن هذا هو التمرين الثاني. نمشيو للتمرين الثالث. التمرين الثالث au cours de la digestion يعني عند يعني
au cours de la digestion عند الهضم les aliments progressent le long de tube digestif. Donc au cours de digestion يعني في أثناء الهضم les aliments يعني المواد الغذائية progressent يعني كتطور le long de tube digestif يعني على طول يعني le tube digestif يعني على طول الجهاز الهضمي. D'accord. Légender le schéma document 1. Donc je fous le document 1. On va le légender. Voilà. Tube digestif. Donc عندنا واحد. C'est quoi واحد؟ واحد اللي يعني لي زاليمون تيبقاو فيه مدة قصيرة جدا اللي هي من 10 ثواني ل 20 ثانية. إذا شنو تيتسمى واحد بالعربية؟ المريء. بالعربية المريء. لوزوفاج بالفرنسية لوزوفاج. داكوغ لوزوفاج. بغيت نعقل كان عندي امتحان وطلبوا منا هاد ليجوند وما بغاتش تجي لوزوفاج، ما بغاتش تجي ليا لدماغي، فاضطريت نكتب مريء بالعربية، ولكن بون ما كيقبلوش هما العربية. malheureusement c'est une très mauvaise note في هذاك المهم. بون هذا لا ليجوند. نمشيو ثانيا سي كوا ثانيا اللي هي ليستوما. كيف ما كتلاحظوا خصكم تعرفوا هاد لي ديتاي. هذه ليستوما هذه هي المعده فين كيتطحن فيها الماكله، دونك كيدوز الماكله. هذا هو لافوا، شي قلت لكم راه هو من اكبر الاعضاء لافوا. تو هذا لو بانكرياس. هذا البانكرياس هذا هو اللي تيعطي الانسولين، ومهم يعني تيساهم في لو تيب ديجيستيف. دونك هاد ثانيا تتبقى فيه الماكله من ساعتين حتى ل 8 سوايع. من ساعتين حتى ل 8 سوايع. دونك سي ليستوما. دونك عندنا ايضا الماء الدقيق. كيف ما كتشوفوا كاين الماء الدقيق اللي هو مرتبط بالمعده مباشره، ومن بعد منه كاين الماء الغليظ. اذا الماء الدقيق الاغذيه شحال كتبقى فيه؟ يعني لي زانتيستان يعني الماء الغليظ. اذا الماء الرقيق هو انتستان فين انتستان فين. ثم لي غروس يعني انتستان غروس المعدة. المهم هذا ثالثا هو انتستان فين، امعاء دقيقة. وكاين هذا القولون. هذا لا ماشي القولون، سي لانتستان غرا. دونك المعي الغليظ. فوالا. كيف ما كتشوفوا المخرج راه واضح، يعني من تيخرجوا الفضلات ديالنا. إذن légender le schéma, on a légendé le schéma, relier chaque radiologie à l'organe qui lui correspond. C'est bien. Donc هنايا ولينا كنقراو الطب. فوالا. إذن غادي هذا شنو هما هاد لي فوتو هادو؟ هما ce sont des radiographies. Radiographie, ça veut dire quoi radiographie؟ bon alors radiographie هي يعني صور مقطعية ل يعني الأعضاء الداخلية. هاد الصور المقطعية غالبا تتكون عن طريق بالتقنية ديال صدى الصوت. تتكون بالصدى الصوت. بارفوا تتكون حرارية بالشالور، يعني تعطي اون ايماج ديال لي زون ديال لي شالور. وبعض المرات تتكون ايضا عن طريق لا راديو اكتيفيتي، يعني تندخلوا ان سبستانس راديو اكتيف وكنشوفوا يعني يعني لا راديو اكتيفيتي ديالها. بون ما خاصهاش تكون مضره بطبيعه الحال، لا راديو اكتيفيتي ديالها في المسار اللي كتمشي فيه. داكوغ. دونك فوالا. دونك كيف ما كتلاحظوا شنو ممكن نعطيو الأ؟ وعندنا بي وعندنا سي. إذن شنو هي؟ هي المعي الغليظ، هي لا كاتخيام لو غروس انتستان. غروس انتستان هو باسكو كيف ما كتلاحظوا يعني كبير وغليظ ويعني فيه الفضلات واضحة. بي ومن بعد على بعضياتها لو غروس انتستان بعيد على بعضياته. ثم عندنا بي شنو هو؟ بي هو لو انتستان فين يعني المعي الرقيق، كيكون مقارب مع بعضياته. فوالا. دونك انتستان فين. انا هادشي بان لي انتستان فين. ثم عندنا هذا شنو هذا؟ سي سي ليستوما. يا قلنا ان دو سي ليستوما، قلنا ياك دو هو ليستوما يعني هي المعده. دونك كيف ما كتلاحظوا سي هي ليستوما. فوالا. ها المريء جاي المريء من الفوق، هابط من الفوق كيدخل التغذيه ليستوما، ثم تيخرج من يعني المعي الدقيق ليستوما. هذه دي
des radiographies de type digestif. D'accord? Voilà. Donc, on a relié les radiographies par leur organe correspondant. Donc, calculer la durée totale de la digestion. يعني نحسبوا la durée totale de la digestion. Donc عندنا المريء ما نحسبوش هذاك 10 من 10 ثواني حتى ل 20 ثانية. دونك سي با كالكولابل. غادي نشوفوا المعدة كتبقى من ساعتين ل 8 سوايع. داكوغ، من ساعتين ل 8 سوايع. غادي نزيدوا عليها لانتستان فين من 7 سوايع ل 8 سوايع. ثم غادي نزيدوا عليها لو غروس انتستان 15 ساعة. دونك حسبوا شحال. دونك من 24 ساعة. دونك يعني لا دوغي توتال ديال لا ديجيستيون من 24 ساعة. أقل مدة هي 24 ساعة. دونك نهار كامل باش كنديروا لا ديجيستيون. أو يعني هذه أقل حاجة. ثم أكثر حاجة هي 31 ساعة. 31 ساعة. داكوغ. دونك هذه هي المدة ديال العملية ديال لا ديجيستيون توتال. تنقولوا توتال. يعني أنه من لاليمو يدخل من الفم ويخرج من المخرج. دونك من 24 ساعة حتى ل 31 ساعة و quelques secondes. D'accord. Donc émettre une hypothèse hypothèse sur la différence de durée de progression des aliments dans le sauvage et dans l'intestin grêle. Donc l'intestin grêle هو المعي الغليظ. l'intestin grêle. D'accord. émettre une hypothèse. يعني hypothèse هي فرضية. ضع فرضية على يعني la différence de durée. يعني المدة الزمنية des progressions des aliments dans le sauvage. le sauvage كيف ما قلنا هو المريء. دونك المريء تتبقى فيه الأغذية من 10 ثواني إلى 20 ثانية. دونك علاش من 10 ثواني ل 20 ثانية؟ دونك 10 ثواني إلا كان لو ماساج كان هذا سميتو عليه، كان هذا اللي كنا شفنا هنا ماستيكاسيون. لا ماستيكاسيون يعني المضغ. إلا كانت عملية المضغ جيدة، خاصك تمضغ بشكل جيد. المضغ جيدة واللعاب جيد، يعني ما كاينش نقص في يعني التمييه، ما كاينش نقص في يعني ما يكونش الطعام ينزل جاف، يعني خصو ينزل مميه. وعمليه لو ماستيكاسيون تكون ممتازه، حيت خاصكم تردوا بال هذه القضيه ديال الماستيكاسيون. راه الماستيكاسيون تتحافظ على الجهاز الهضمي، والماستيكاسيون تتساهم في جوده الامتصاص. الا كانت الماستيكاسيون ضعيفه الامتصاص تيكون ضعيف، وبالتالي الخروج ديالكم تيكون فيه دي زاليمون اللي صالحه وما الجسم ديالكم ما كيستافدش منها. دونك كتوليو تاكلوا بزاف وكتستافدوا قليل. دونك لو ماستيكاسيون مهمه جدا من اجل يعني سلامه الصحه ديالكم ومن اجل سلامه يعني الجهاز الهضمي. وكل ما الانسان كلا قل واستفد اكثر كل ما كان افضل. ان استخدام الجهاز الهضمي هكاك بدون فائده فهو مضر، حيت ملي ما كديروش الماستيكاسيون مزيان كتهبط لي زاليمون يعني المعده ما كتطحنش كل شيء بالشكل اللي كتصوروا، لانه يعني بون. دونك الخلاصه من هادشي خصنا نديروا الماستيكاسيون مزيانه باش نستافدوا من الاغذيه اللي كنستهلكوها. داكوغ. اذا السبب ديال ان يعني لوزوفاج من 10 ثواني ل 20 ثانيه هو الماستيكاسيون. الا كانت مزيانه دونك داكشي كيدوز بسرعه، ما كيتطلبش بزاف ديال الوقت. الا كانت لا ماستيكاسيون سيئه او لا سرطتي ولا غا سرطتي داكشي اللي كلتيه وصافي، راه ملي كتسرطو الناس اللي كيسرطوا راه داكشي تيخرج هكاك، يعني ما كيستافدش منه الجسم. داكوغ. كذلك الملاحظه مثلا البذور ملي كناكلوا واحد الحاجه وما كنغززوش البذور ديالها، مثلا كتاكل الدلاح مثلا، الدلاح فيه بذور ياك، هذوك البذور الى سرطتيهم هكاك ما غززتيهمش بسنانك، شنو تيطرى لهذوك البذور؟ تيخرجوا مع الخروج هكاك بهذاك كيف ما دخلوا كيف ما تيخرجوا، لان المعده ما كتذوبهمش، لانه تكون عندهم واحد القشره حاميه
كتحمي البذور يعني. وهذه حكمة، لأنه بون، لأن هذه طريقة بأن هذوك البذور كيمشيو لبلاصة أخرى وتينبتوا فيها عاوتاني. دونك فوالا. دونك أكوز دو ماستيكاسيون، بالنسبة للأسوفاج أكوز دو لا ماستيكاسيون. داكوغ. شنو عاوتاني كنت بغيت نقول؟ أنه ايضا قال لك لانتستين غريل. لانتستين يعني الماعي الغليظ. الماعي الغليظ كيبقى فيه لي زاليمون كيبقاو مده ديال 15 ساعه، يعني بالضبط 15 ساعه، ماشي اقل ماشي اكثر. علاش؟ لان ديجا في الماعي الغليظ تتكون الاغذيه راها وصلت كوم ديشي، دونك يعني كتحتاج لواحد الوقت باش انها تستوكا في الماعي الغليظ وتخرج على شكل خروج، يعني على شكل خروج. فوالا. دونك هذا هو السبب. دونك يعني كاين ما كاينش اختلافات كثيره في هذا، فتخرج هكذا. اذا هذا ايميتر لي ميتر. نمشيو لسانكيامون. énumérer le trajet suivant, le trajet suivi par les aliments le long du tube digestif. يعني لو تراجي طريق باغ لي زاليمون، طريق اللي كتبعوا لي زاليمون لوغ دو تيب او لونغ دو، يعني في طول لو تيب ديجستيف، يعني في طول الانبوب الهضمي. داكوغ. دونك الماكله كتبدا بالفم، يعني بالاضراس، بالسنان، يعني بالفم، يعني لا ماستيكاسيون. دونك تيمشيو من لو سوفاج تيدخلوا للمعده، ومن المعده كيتعرضوا لمجموعه ديال العمليات هضميه، ثم تنتقلوا للمعي الدقيق. ايضا في المعي الدقيق تتكون هناك ايضا مجموعه من العمليات الهضميه، افرازات ديال مجموعه ديال الاعضاء تتكون في المعي الدقيق، وتيكون الامتصاص في الاثنى عشري، تيكون امتصاص مواد القيت ياك. ثم من بعد ذلك كتمشي لانتستان غري، ومن هذاك الانتستان كتخرج من القولون، كتخرج مباشره يعني في الطواليت، كتخرج لي ديشي تيخرجوا. داكوغ. دونك اون بارتي دي زاليمون تيكونوا على شكل ديشي وتيخرجوا اوتون كو ديشي. فوالا. اذا هذا هو ليكزرسيس 3 حنا درناه. باقي لنا شي حاجه، باقي لنا اكزرسيس 4. دونك نديرو ليكزرسيس 4. دونك قالوا لنا في ليكزرسيس 4 فير كوريسبوندر، يعني اون اورغان، يعني غادي تربط اون اورغان، يعني جهاز، اون اورغان جهاز، او لا يعني اون اورغان جهاز ا اون ديفينيسيون، يعني بتعريف. une même organe peut savoir plus d'une définition، يعني نفس العضو، يعني الاورغان ايضا ممكن نقول لها عضو، يعني عضو عندهم يقدر يكون عندهم نفس الديفينيسيون. تخاشي. دونك تخاشي، شنو ممكن نقولوا على تخاشي؟ ولو تخاشي هي القصبة الهوائية. القصبة الهوائية نشوفوا التعريف اللي عندنا. contient un air identique à l'air atmosphérique en fin d'inspiration. Oui, c'est ça. Augmenter le volume au cours de l'inspiration. Non. Endroit par où passe l'air inspiré. Oui. Endroit par... Oui. Contient de l'air avec lequel s'effectuaient les échanges gazeux. Non. Endroit par où passe l'air venant des alvéoles. Non. Et le lieu des échanges gazeuses. Non. دونك هادشي هذا مرتبط بالتنفس. دونك باش نوضحوا الامور، عندنا لو تراشي، لو برونشي، لو برونشيول اي لالفيول. دونك عندنا لو تراشي. شنو هو لو تراشي؟ لو تراشي هو دابا عندنا جوج ديال الرئات ياك، جوج ديال الرئات. هادشي راكم شفتوه من قبل، المهم دابا غادي نوضح لكم. عندنا جوج ديال الرئات. دونك هاد الرئات هادو كاين جوج ديال المسارات كيلتقيو في واحد في لا ترونشي. يعني دابا تيجي الهواء من الانف او الفم، من الانف والفم كيجي الهواء، تيدخل فاش؟ تيدخل في لو ترونشي، كيدخل في لو ترونشي. دونك لو ترونشي هو الاول اللي تيدخل فيه الهواء. دونك هذا شنو تعني ان هذاك لو ترونشي contient un air identique à l'air atmosphérique en fin d'inspiration.
يعني contient يحتوي أو يتكون un air هواء identique مطابق à l'air atmosphérique مطابق للهواء الجوي للهواء اللي كاين في الاتموسفير اللي في الغلاف الجوي اون فان دو لاسبيراسيون ملي كدير لاسبيراسيون ملي كديرها كيدخل في لو كيدخل في لو هذاك الهواء اللي كاين في البرد دونك فوالا هذه اولا مرتبطه با داكوغ augmente de volume en cours de l'inspiration يعني كي augmente de volume en cours de l'inspiration دونك عندنا لو ترونشي هو هذاك لو ترونشي كيتوزع على جوج شنو هما دوك لي جوج اللي كيتوسع عليهم هما بي هما برونشي كيتوسع على البرونشي كيمشي للبرونشي كيتوزع على البرونشي دونك هذاك لو برونشي حتى هو كونتيان حتى هو ان اير ايدونتيك ا لير اتموسفير افان دو لانسبيراسيون يعني حتى هو في نفس الوضعيه دونك هاد لو برونشي هذا اللي كيتقسم على جوج كيمشي كيدخل لي برونشيول كيدخل البرونشيول اللي كاينين وسط من الرئه هاد لو برونشيول كيوزعوا الهواء على لي زالفيول دونك هاد لو برونشيول augmente de volume au cours de l'inspiration endroit par où passe l'air inspiré donc هذا endroit par où passe l'air inspiré contient de l'air avec lequel s'effectuent des échanges gazeux contient de l'air oui contient de l'air أيضا نفس الشيء رابعا endroit où passe l'air venant des oui أيضا هذا برونشيول هو l'endroit où passe l'air venant de l'alvéole دابا l'alvéole تيكون فيها ليغ اللي تيدخل من الهواء وتيكون فيها ليغ اللي تيخرج من الهواء دونك ملي تيخرج من الهواء فين كيمشي للبرونشيول ومن البرونشيول تيدوز للبرونشي ومن البرونشي تيدوز للترونشي داكوغ عندنا الفيول endroit par où passe l'air venant des alvéoles داكوغ يعني حتى هو البرونشي يعني هذا et le lieu des échanges gazeuses هو الالفيول هو lieu d'échange gazeuse augmente le volume au cours de le bronchiole il augmente le volume au cours de l'inspiration d'accord donc voilà donc le bronchiole tranché contient de l'air identique بالنسبة لأو بي هي واحد وبالنسبة للسي هي جوج وثلاثة وأربعة وخمسة داكوغ وبالنسبة للدي هي 6 فوالا دونك فوالا هكا نكونو كملنا هاد ليكزرسيس 4 داكوغ دونك عندنا هنايا اكستري دو بروغرام واش باقي عندنا الوقت مبقاش عندنا الوقت دونك نكتفي بهذا القدر ونشوفوا هذا الشيء هذا في الحصة القادمة إن شاء الله دونك فوالا نشوفوا هذا الشيء ونشوفوا مقدمة ديال première unité première chapitre d'accord merci pour votre attention et à la prochaine